السلام عليكم. واليوم بدنا نحكي عن أكثر 5 شخصيات سريعة في عالم الأنمي. بس قبل لا نبدأ لا تنسى اللايك والاشتراك ويلا نبدأ. عندنا في المركز الخامس سونج جين هو من أنمي سولو ليفلينج. عندنا في المركز الرابع كيلوا زولدك من أنمي هانتر اكس هانتر. وعندنا في المركز الثالث يوجو ساتورو من أنمي تسوكاتسو. هنا على المركز الثاني شخصية سايتاما من أنمي ون بنش مان. قلنا على المركز الأول المعروف لا يعرف سون جوكو من أنمي. والسلام عليكم.